هاد القهاوي، normalement هاد السوق ديال القهاوي، normalement الا جيت انا بغيت نشد طاكسي، هاد القهوة كتكون محلولة الصباح. alors كيف خصني نوقف هنا؟ شكون اللي كيكون في هاد القهوه؟ كيكونوا جميع انواع اصحاب القطاع الغير المهيكل، الشفاره وغيرهم، الحشيشيه، كلشي مجموع. alors انا نوقف هنا بحال القحبه، نوقف هنا بحال القحبه باش نشد طاكسي، والكرارس واقفين هنا. ربك غادي نجي لهنا، غنبغي نشد طاكسي، ربك شنو غادي نلقى؟ اللي غادي نلقى هنايا، غنلقى الكرارس ربهم ووزارة الداخلية ربك تابعني في رزقي. شوف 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 l'écosystème، شوف l'écosystème، ربك شوف l'écosystème. مالك ولدي؟ ريح عمي. مالك جدي؟ مالك اخالي؟ مالك مالك؟ غدير كاميرا، غتبدا تفيلمي فينا وتبدا تضرب السلعه. مالك؟ السلعة اش داير؟ فيلمي مع راسك وحيد بلا ما تبقى تضرب تخبط في السلعه. السلعة خلاها في التقار، سمعتي؟ السلعة خلاها في التقار وفيلمي مع راسك. مزيان. حيد هذا، راه ضرني بعيني، حيد. وصافي، ودور الكا دابا. يلا دور الكاع. هو دور الكا. المهم خصني نوض باش نشد طاكسي. اي خصني يا سيدي نجي، هذه كتكون عامرة الصباح، كيكونوا حاطين كرارسهم. alors فين كاينه المشكلة ديال l'écosystème؟ فين كاينه المشكلة ديال هاد l'écosystème هذا؟ شوف، كيخليو الصنادق الكرارس، كيجيو هوندات، كيجيو كيعمروا لهم السلعه. شو البول، شو الدنيا، شو ربك، شو ربك، شو ربك. وزارة الداخلية ووزارة العدل، وزارة الداخلية ووزارة العدل ووزارة الشغل والادماج المهني. OK، alors هادشي ربك دابا شكون اللي غيجاوبني عليه دابا؟ alors اجي هنايا، اجي اجي. اجي هنايا، غنتفاهمو مزيان. déjà شو الغيس، انا كنشري صباط ب 2000 درهم، 3000 درهم، وكنخدم ponctuel، فوق الصباح الدوش. شو الغيس، شو الوسخ. اجي ربك اجي. شتي الصلابة، باغيين ديروا الحصار ولا شنو باغيين ديروا؟ هذا هو شو الكرار، شو الناس فين كيحطوا سلاحهم.